سلام كورات حواتي كمين يخون كمي تخونو أبزل لكم وسلام كتخوني مني لكم مباركس لهم معانتي بكروم كمي كيرنا إينا الليف كنا أتنخل أب يوتيوب زوالية بحسر زوالة من قد خاريكم مقدمي بقاتا يوتيوب الليف التأتاتها أريكم نيرا أوز سكرين النيو بخطقاتات الوت خليهم نزي تفلطوا ويطعمكم يبزواليو إن كان نحدش تزغنكم دمو لايك سبسكرايب شير ناقوركم مبرتعهم أي فلينا يولكم الشي خاز غريكم يعني نفتح فيديو نبل مجمريا أو كرموي كعاقوقول ناتمي كاو أوز مصحف زي أو ستريم يارد إلنا نصحف كاو ستريم يارد إلنا مصحفنا يمسألنا أيو مالتيو وزني أموز إلنا كاو مسألنا إذا لينكينا نوقع دحري إذا لينك مسلا خانا ليف ستريم لولي يمسألنا مو كاو بدحريو تليفي ستريم ننخ مالتيو كاو خافتي زمسألنا مرازي تايتو بتنيا ننخ أمو بدحريو تي إيميلاتنا يمسألنا أيو تاندك أملا إيميل دمو تانايتو إيميلنا إنا ننك بدحريو كونتينيو زبي ننك ندقنا كونتينيو نيولا نقصل مالتيو كاو خمزي لولا مسألنا تايتل صحاف ديسكريبشن صحاف لولي مسألنا أنا أو تمبنين إن صحافكو سلازز أنحو إن زغاجخو سلازز أنحو نيرن إيه مالتي وكوبي كيريه مزيا كيدون كيلا كاو تو صحفو لدلخو ترأستي وزي كوبي كيرا أغمي طيني أخو مالتي كاو تحتي لا شدود تلنيا الساينخ أمو كاو تامبنيلون يقمطلو التامبنيل لولن يو تحتي السو مالتي كاو ساعات أقمط إبلن إيو ساعتون يقمط اللغو أنا 4 ساعات بنامشت ويكا بزعاد زي 10 ساعات يكا أتدلين إيخو بي إم إيلا يقمط اللغو مالتي بدحريو creating live stream لول ينخو مالتي كاو مسنخ أخوة زيا كم عيلات اللائق حركة زيا تأثيرانيا يوصل ما كأو إندجنا أبعلو أو كرمية خاتي أو كرم بعلو أو لعلي أو مصحف النيو أو يوتيوب ستوديو إلى صحفية معلش كأو يوتيوب ستوديو زي المسنخة أخوه لوج إيميل أسرو إيه ناوزياتي إني أخم بي مونتايز ليكون ممكن بقى أقول لكم كتاتي تخليهم معلتي كاو زي يوتيوب ستوديو إلى مصحفكو لوج إني ليعتمو بدحريو لاو زي يمسأن مالتيو كاو بدحريو أو زي تحت بروفايل نازل له كات زوالل تحتي إتا ناي فيديو كونتنت لول الساينخ أمو كاو تاليف زا أسر كوا زا صحفت أنخ أبيلا خمزي لولي مسألنا كاو زابيرو ملكتين خا كاو بدحريو كمزي مسألنا أنا إديت مو أو تحتني يس أورنالول نونولا كاوزي سيفنولو دينانينا بدحريو $1 ملكت ننك وقع مالتيو كاو اوني غورو مونتايز كاو تحتي شدد منامن لولنيو ساين خا خاوزا اوزا ساندون شدشتا منيتو كا شدشتا دقيقة قالبن بتحتي اونزا ساندوني الرايتي غورا مالتيو كاو اما جرشا سيف لولنيو بلعلي حازي زاتي لساعات النقارة سلازخونا او يوتيوب 15 خلي اي تليف ياو أو زليف بروفايل آتي ويوتيوب مالتيو أو زليف كأتية كاو آتيني أخر أيو نيو مالتي أو تأثير نيو كن أيو أيت لقان ويكا ليف أي أتخون مالتيو كاو حزي لو كورن كخدي دي يمو تازا أسر قوة أو أخرخ وأي مالتيو كاو أو كورن كيدا كاو أو زلع المسحف النيو استريم ياردي لا كصحفية مالتيو كم صحفكي متسلي بدحريو كم تيستلمد أو زالينكي لك انتقنا كم سنخ أخو ياو كم تسلي مالتيو أو زنيو مزيد لي كن أنا أسير يسل زخونكو أو زو انترو انتر ستوديو ليفل إيو كأتين مالتيو أو إيه يخنك كم سنخ أخو ياو ليف آتيني أخو مالتيو هذه ليف آتيني أخو رأيوه
ገና እየ ንኽኣቲ ተዘጋጅየ እኒአኹ ሱም ክፅሕፍ ተኾይነ ኣብዛ ልዕሊ ኢንትሮ ስቱድዮ ትብል እኒኣ ኣብኣ ክፅሕፍ ይኽእል እየ ናብ ቪድዮ እና ሪከርድ እውን ክዓፅ ይኽእል እየ ክኻፍቶ እውን ይኽእል እየ ርእይዎ እቲ ብላዕሊ ፅሑፍ ልመፅእ ሱምና ኣብዚ ኢና እንድሕር ፅሒፍናዮ እዚ ኣብዙ ኢዲት ኔም ልብል እኒኦ ኣብኡ እንድሕር ፅሒፍናዮ ብላዕሊ ክመፅእ ልኽእል ብቱ ትሕቲ ፕሮፋይልና ክረአ ልኽእል ማለት እዩ هذا أنا يصحف اللغة من كيان مالت من كم إكزابير لبل صحيفني أخو مالتيو بدحريو بفيديو هون كقعد تريليا بريكارديا تريكر كافيدة فيديو عازي انتر ستوديو لبل ينقل له كاو مسناخ أخو ياو كام زي لبل موز إلاي مالتيو حزب علي اتزاقاجيني أخو قولي بنخبل كاوون أول علي ديواني أخو مالتيو ብምንታይ እዩ እቲ በዓልተይ እዛ ስመይ ንኽእተብ ኢለያ ልላዕሊ እዩ ልወፅእ ሰብ ተመፂና እውን እዛ ፕሮፋይል ኢና ንኽኣቢና ልላዕሊ ክነደዮ ንኽእል ክንቕበሎ ንኽእል ማለት እዩ ካብኡ ድሕሪኡ ጨርሸ እኒአኹ ያው ጎሊቭ ዝብል እኒአ ብላዕሊ ብሰማያዊ ኣብዛ ጎኒ ፕሮፋይል እኒኣ እሳ ኢነኻ እሞ ጎሊቭ ይኾን ማለት እዩ كأو بتحرقين اللي بتحتني أقول ليفل تول سادقم يبلا هذه أعطيني أخذ رزق أسر هو ياو لا ليف أعطيني أخو مالتي هذه نت إيران دكنا اللي عليه خديات خوينا ذا بروفايلي إن خلا بلا لسه كتقول مو بين كتجورون ناوي تبتخدموا دكنا أعطيهم ستريم ياردي لهم وكورم صحيفكم كاو يمصلكم يو تاز أسركم وبعلى أبزا انترستوديال تبل نخأبيلكم أو أكأتيوكم يخيلي مالتي كاو زي أبزا ناسو أي ملكة إني أجست سل تبل سانخ أطبيلكم وا لينك يمصلكم يو كاو زا لينك كوبي تولوا بتحريو أو تحت إني كومنت أو أيكم شرط غورو مساقاتهم كو كأننا علي كدي ندحرت ليهم مالتي إذا لينك تلوخلو حازي بحانتو موبايلي صحيفة خمسية بتواني كاو بزي خرأيني مالتي سو الموزيني رأي صحفة الليلة زو صحفة زي أمنتينا نريو زول دمو كومنت اللي سنخ تبينا مثلا بيوتيوب تصحفنا مالتي كاو اندغنا بزو بروفايليني أسعد المثل بالعلي اللي خرأ الخونة سبل صحفو كمي غيري هون لخألول تانا سو صحفتي أمزي أجرنا بإدنا نخأت بنايا أوزو كمبين نجر أو يخون مالتي حازلة لشاكة تنطيركم لو علىهم كمزي لكم ديغنا ستريم ياردي لكم أو كورم صحيفكم كمزي لكم كتاعتي تخؤل إيهم مالتي أوزا انترستوديو نخيكم أو فيديو عاتيهم انترستيل نخيهم رأيو هذه إني أخم يهم مالتي كاو لعلي أوريدكم نيرنبر كاو تبروفايلهم نقابلهم ذات حدو يتنيا بزحدا للعلي تديو يهم مالتيو كاو أكم انتم مزحفون أفتحت إني أكم بروفايل للهم قد صحفته يخلو لينك بقوت اللي أخد خليهم هذا أنا ناوية بغاتية ناوي تبقاتيه لو نعلتي خاتيه مالتيو آتيني أخنا نعلتي رأيوني أخوزي تبين بلعلي لسرد قوتي نايو علي لينك لسرد قوون أو تني مالتيو كأخذي لسر كقلم تريلي بزي وريدة بواني لتسر كقلم الخلقتي جوال تلياتنا تي يتبناونا وكال أي جوال تليجن جدري واللي بأخن علمنا خلينا كاو كورمتي وصاناي مالتيو حزين دقنا لاو كورمتي مالي سيا خزي أو يني أخو مالتيو كاوزي كنت زدالهم وساعات صانيحكم ليفكم كتعاتي تلهم جن أبلع علي إني أتكم إندستريم تل بقايح إني نسا وقعكم كاوليف كتوز تخليهم يغني اللي